هذا مردي على قصيدة الشاعر شبيب بن ناصر السبيعي. يا مرحبا بك عد من الناس هباب على خل انتهي علي يا صاحب الليل الشرف نماس من راس قام فعلهم طالي يشكي علي الجادل الحساس يشكي عذاب الصاحب الغالي لا تشتكي لي وضعك المنحاس روح عساه الوقت يصفالي قبلك وانا اللي خمن الهجاس اكبر رفيق اللي على بالي حبه بنون العين مثل الماس يبقى ثمين ومعدنه غالي اللي ذكرته بين كل الناس قمت اتواجد واشتكي حالي ما عاد لي في ديرته مجلس حتى ما نامي ما تهنى لي يا طلبته ما يهز الراس قام يتصدد ما يبي قبالي يقول انا ودي اذوق الكاس مر البلا بعمن وخالي ثمن عضيق ويبتدي الوسواس وجر الاجل حزن موالي جاك الكلام اللي كما القر ناس يبقى رفيع ومنزله عالي يبقى رفيع ومنزله عالي يبقى رفيع ومنزله عالي سلامتكم واربعين عافية. فهد بن ناصر الرشيد.